السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معنا في tutorial جديد من لغة ال PHP على قناة Développeur Full Stack. كنعتذر على التأخير ديال les vidéos نظرا لضيق الوقت وعندي شي مسائل كنقضيهم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد الحوايج مهمين، يعني هاد les bases هادو كيكونوا مهمين في لغة ال PHP، يعني سواء داكشي اللي درنا قبل اولا داكشي اللي غنديرو اليوم اولا داكشي اللي غنديرو ان شاء الله من بعد. بالنسبة اليوم غادي نديرو les opérateurs arithmétiques. Les opérateurs كاينين بزاف، انا ما بغيتش يعني ندخلهم لكم كاملين هنايا، يعني ما بغيتش نديرهم في فيديو واحد. غنمشيو دقه دقه باش تفهموا حاجة بحاجة ان شاء الله. اذا باش بلا ما نطول عليكم نعرفوا اليوم اشنا هما les opérateurs arithmétiques. غندير هنايا واحد la variable x، voilà، هاد x كيساوي ليا 10. غادي نجي غادي ندير la variable y كيساوي ليا 3. وهنايا انا كنفضل ندير variable اخر وندير l'opérateur ديالي لهاد les variables. يمكن لك انت دير echo ودير l'opérateur ديالك direct وغادي يطبعها لك في ال browser، mais انا كنفضل الخدمة تكون نقية، تكون professionnelle. كنفضل ديما انني نخدم les variables، ديما تخدم ب les variables باش الخدمة تكون سهله، وحتى ملي كتبغي تغير كتكون اسهل جدا. اذا غادي ندير هنايا la variable عفوا z، شنو غيساوي ليا؟ غادي يساوي ليا x. اول حاجة غنشوفو هي plus، donc غندير plus y بحال هكا، وهنايا غادي نديرو echo، voilà، وهنا غادي نحطو la variable z. غادي نمشي لل browser ديالي، غادي ندير هنايا actualiser، voilà، عطاني 13. donc جمع ليا 10 مع 3 عطاني 13. كاين كذلك الطرح، يعني ال moins، 10 ناقص 3 غيعطيني 7. يعني لاحظ معايا هاد اللغات يعني ما كيخطئوش، يعني اي حاجة تيعطيها لك هي هذيك. الا شي نهار عطاك شي حاجة خاطئه donc راه انت المشكل ديالك انت ماشي ديال اللغه. غادي ندير هنايا كذلك عندنا القسمه هنايا، voilà، 10 مقسوم على 3 هي 3.33. عندنا كذلك هنايا يعني الضرب، بالنسبة للضرب تنديرو fois x fois y، شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا 30 كيف ما تتشوفوا، 10 في 3 هي 30. هنايا غادي نشوفوا ال modulo. بالنسبة لل modulo هو الباقي، يعني الباقي من 10 3 غادي نشوفوا الباقي شحال غيبقى لينا، 1 كيف ما كتشوفوا عطينا بلاتي عفوا، درت القسم هنايا خصني ندير هادي بلاتي، voilà، غادي يبقى ليا هنايا 1، voilà كما تشوفوا عطاني 1. غادي نجيو كذلك عندنا واحد المسألة مهمة جدا في ال multiplication، يعني واحد المسألة اللي مهمة اللي قليل اللي ما كيردش ليها البال وقليل اللي ما عارفهاش، يعني وقليل اولا بزاف اللي ما عارفينهاش. كاينه fois fois بحال هكا، كنديرو بحال هكا. فالمسألة هادي اشنو غادي يعطيني؟ غادي تقول لي غادي يضرب لي 10 في 3 غادي يعطيني 30، mais ما غاديش يعطيني 30، وانما غادي يشد هذيك 10 وغيضربها يعني في 10 في 10 في 10، يعني غيشد ديك 10 غيضربها 3 المرات، يعني يعطيك 10 في 10 في 10، donc غادي يعطيني 1000، ما غيعطينيش 30 كيف ما غادي تشوفوا. غادي نديرو هنايا actualiser، شي كاين شي erreur هنايا، la ligne 11 undefined، هادي زايدة هادي. غنجيو هنايا ندير هنايا actualiser، voilà ها هو عطاني 1000 كيف ما تتشوفوا، عطاني 1000. يعني اعتبر هاد 3 هادي انني بحال قلت ليه شد هذيك 10 وضربها في هادي، ضربها في راسها، يعني في 10 في 10 في 10، يعني 10 في 10 في 10 3 د المرات. هي 1000. هذا هو الحساب ديال هاد يعني x في y، يعني ما كيعتبرش هذيك 3 انني ضربت 10 في 3، وانما شديت ديك 10 وضربتها 3 المرات، يعني 10 في 10 في 10. حتى لهنا تيسالي هاد la vidéo هذا. ما تنساوش ديروا اشتراك في القناه، وما تنساوش كذلك تخليو لي التعاليق ديالكم سواء في القناة او عبر الصفحة الرسميه، غادي نجاوبكم على اي سؤال. وكذلك ما تنساوش ديروا j'aime للفيديو وتشاركوه مع الاصدقاء ديالكم. انا غادي معكم دقه دقه، ما بغيتش نزرب عليكم في هاد المسائل هذه. اليوم شفنا les opérateurs arithmétiques. ان شاء الله غدا اولا اليوم ان شاء الله بالعشيه نقدر ندير لكم واحد la vidéo على les opérateurs الاخرين اللي باقيين، وغادي نشوفوا كذلك les comparaisons ديال ال PHP، غادي نشوفهم كذلك. نشوفكم ان شاء الله في la vidéo الجاي ان شاء الله. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير.